الله يشافيك. شرب هذا، شرب هذا. اه، هذاك هو الاول، وهذا ثاني، من بعد عاد هذوك. هذا ديال باش تحميلي الكريشه. باش الكريشه ما يوقع لها والو. هي وبعد نعلف ناكل مرقاج لبان، هي من بعد ناكل هادو. واه، لا، هذا ثاني كولها الاول. هذا. واه، هذا ثاني. يا هذا هذيك كرش قبل ولا الاكل، قبل الاكل، ها باش تريح. هذه كرش ولا سبيطار، وهي الدوايات، يا ربي السلامه، في حياتي ما كليتش الدواء. الحمد لله. والله ما عمري كليت. حنا الدواء عندنا رخيص ياك. تبارك الله، والله الا خيرات، الله يدومها نعمه. خدام بزاف. شوفي شوفي الدواء كي داير، دواء في دواء. الحمد لله. دواء في دواء. يا ربي يا ربي. اشنو دواء في دواء؟ عجبك حمد؟ سبيب في العوز البيض، ديك السيبوس عمك عندها مطاليه، شوف. اه، ما خايتي. شوف شوف. عمري ولا شفت انايا واحد شوف شوف. يتغنى والله ما عمري كليت الحيه. بالدواء. دابا باش نشربوا هادشي غادي يمشي في الكريشه يبقى يخدم. واه. بسم الله. معليش. بسم الله. واه، بسم الله. يا ربي السلامة. بالشفاء عليك، بالشفاء. انا اللي ما فهمتش، انا هادو الثلاثه ما دايرينهمش. شتاه غشوك. قلبونا جوج، اربعه، سته، سبعه، عطوني سبعه خوتي وشرقوا لي صح. ثلاثة. اشرب. حسبنا الله ونعم الوكيل. اشرب الماء صايرك شربته على ما. هاي ما نزيدش. بالشفاء عليك. امين. يلا شربت. هذا سميتو انطاقه. اه، انطاق. انطاق، الانطاقي. طاقي طاقي. فيه 14 كبسولة عن طريق الفم، قال لك باينه عن طريق الفم، عن طريق الودن هذا الشيطان اخوتي، عن طريق الفم قال لك. ما نديرو حنا فنيفنا نفحوه وعلى مرسوم بالقلم. دابا حوتي بعد شويه كما في الاحوال. انا دابا حوتي هذا سميتو فيتامين، هذا فيه 12 P تبارك الله، C 6 P، 1 P، تبارك الله فيه 30 قرص هذا اخوتي. محمد. عن طريق الفم عاوتاني بي قال لك. 12، B طريق 12، الودن. B 6، B 1. يلا. هادو انواع الفيتامينات اللي خاص يكونوا في الجسم تاعنا. البشر كيحتاجهم. voilà. هي ملي كيكون كي عندنا نتايا ناقصين. عندك ناقصين عطاوك هذا. هي صح، ديري pause، ديري pause، ديري. هي دابا هذا كما قلنا لكم هذا فيتامين، هذا الدور ديالو زعما كيعاود الجسم. هذا دابا كنت طيب الدجاج وهذه يكون غير هذا، انت تهنيتي من طيب الدجاج. تشري دير طريات طيب. لا، ماشي كيما فيتامين شكل تفاحه. هي صح. شكل شي حاجه، المهم فيتامين. هي صح، هذا خوتي على بالكم فيه 30 قرص تبارك الله وصلى على النبي. قال لك عاوتاني عن طريق الفم، هذه عن طريق الفم خصها اعاده النظر، لا علينا غادي نديرو هذا خوتي، رانا قريبين نكمل هذا تبارك الله. الله يعطيك الخير. هادو فيه ثلاثه ديال الخنشات، هادو ثلاثه د العشراوات تما 30 قرص، بسم الله. كملت واحده. هذا خوتي غادي نعطيكم الاثمنه هذا ديالو. ماكش تشرب كل يوم. هذا الاخوان تبارك الله داير 20 mille بالدارجه المغربيه 10 دراهم، فيه 30 حبه، والحبيب والخيرات هذا الله يبارك. هذا مستورد ماشي تاع البلاد. آه، هذا الاحمر ما على باليش مستورد، ما عرفتش كيدير الاحمر. واه، لا. كنشرحوا لي الاصدقاء ماشي déjà. تاعنا. ياه. ايوا. دابا هذا انتم جايبينه من شي دوله وكتبيعوه بهذا الثمن تبارك الله. شحال شاريين انتم تبيعوا لنا حنا ب 20 mille؟ ايوا، الله اعلم. تما الدوله كتعاون تبارك الله. هادو الخضرين هما اللي تاعنا. آه، هادو. ناخذوا من هنايا. هادو تبارك الله. هاي. هاي دوك نصلح لكم، دوك نصلح لكم، نحشي في وجهي هذه، بسم الله يا يلا. ربي. بالشفاء عليك. داو معنا خوتي بالشفاء الله يشافي كاع المسلمين. امين امين، بالشفاء. كرشي راه كتعيط العاده وعباد الله، اشنو هاد الحيه كتدخل لي كرشي تدخل عندي. ميمتي ميمتي. هي دابا هذا كنا ديال الحمايه. صحيح. الحمايه ديال الكريشه. واه. وهذا فيتامينات، دابا نحشيو في وجهنا نعرفوا. أيوا، ناكلوا من بعد. مركز البان، وريهم وريهم مركز البان، او تبارك الله تبارك الله، ستكاتا تكاتا تكاتا، تبارك الله يعطيك الصحه. انت ياك ما نكونش مزوقه توري ما كلت. شوف اخوتي شوف مركز البان، الريحه والمذاق، اش من زواق الريحه، والله يا خوتي تاكلوا صبعانكم عليها تبارك الله صلى على النبي. ودرتي العصير بخيزو خيزو تشينا. انا قلنا كلها انت، انا ما ناكلش. هذا شنو هو الحي هذا؟ قلنا. قلنا تبارك الله يعطيك الصحه. انا ما ناكلش. خوتي سمحوا لنا ناخذكم في الجنه ولا ربي يحفظكم. دابا نحشيو في وجهنا، علينا خبز علينا خبز limonade، ما جبتيهاش قمقم limonade اساسري. كاينش limonade. limonade اساسري في الجزائر. شوف الدواء، ما كاينش limonade. limonade اساسري. كل عاجبك على اساس. يلا سيري سيري جيبي limonade علينا خبيزه يا خوتي، حقكم في الجنه، دير حشيو في وجهنا مزيان ونرجعوا لكم باش ناكلوا الادويه هذه الاخرى. هذا سميتو ريداوس وهذا سميتو رابيدي. كيفاش قريتها انا مالي كي بانت لي هنايا. المهم الاخوان هذا سميتو رابيديس كما قالت الزوجه، وهذا سميتو برالافان. هذا شنو هو الدور ديالو برا؟ هذا كيما بارالغون، كيما من عائله باراسيتامول. واش كيدير؟ هذاك شتاه الدواء هذاك تاع الراس اللي كنت تشربه. آه. هي هذا ولد عمه. صحيح. هذا مليح للالم، يلا. مليح هذا، مليح اخوتي. مسكن، الالم مسكن. وهذا تا هو مليح الالم هذا. هذا مليح الالم. هذا اكثر من الاخر. الله ياه. يبارك، واو. اوه تبارك الله. يلا. هيا نتعشاو ونرجعوا لكم اخوتي، تحياتي لكم تبارك الله عليكم. احنا جايين، زيبي limonade زيبي limonade. المهم الاخوان تحياتي، وحنا كلينا بقات البركه الله يخلف، شبعنا الحمد لله. عندي المدام مسكينه كريشتها صعيوره، انا كناكل هادشي كامل هي كتاكل فتيته. يلا يهديكم. الله يعطيك الخيرات. ايوا جماعه اخوتي دعدوهم هادشي القطوط نديرهم، ندير القطوط ها هو، نديرهم هاد الاكله ديالهم ياكم. هذا اخوتي. ديما مغرب، تحيا الجزائر، ربي يحفظ هاد البلدين، ربي يحفظ الشعب الجزائري والمغربي. هيا تشوفوا القطوط كي غيدير بصح. هيا روح روح روح، هيا روح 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 روح. وتجي وتجي وتجي، وتبارك الله تبارك الله. وين راكم؟ وين راكم اخرين؟ نوشه نوشه، هيا خوتي. هاد القطوط عزاز عليا، هادو تزادوا عندي هنا في الدار، تبارك الله الحمد لله يا ربي، ربي يحفظهم. هما ما شاء الله مستيكين نقيقين، الله يعمرها دار. شوفوا شوفوا تبارك الله، ستيكيتي كيتا ستيكيتي كيتا ستيكيتي كيتا كيتا كيتا، كاع يبغيوني، بغيهم هاد القطوط انا بغيهم. يلا كولوا اللي كتب الله قبلوا علينا، بصحتكم. ندير لكم هاد البابي، هادو هما القطيطات اخوتي. امهم مسكينه ما جاتش، بالك راه كتروح الدور كتحوص. هادي يا اخوتي، ها هما القطيطات. نمشي نكملوا الدواء ديالنا. نشربوا اخوتي دروك هاد الدواء. وزوجتي عزيزه، جيبي شي كاس خاوي الله يرحم لك الوالدين، نشربوا سيدي قاده. الله يبارك، هذه مرة شابه اخوتي تاع الليم ما شاء الله. هي ايزم ايزم، هذه تاع énergie، تربي الدغاده تولي كطير من المقله. سميتها شوف شحال ديال الفيتامينات فيها، شوف تبارك الله. شوف المهم خوكم مخلطها. هيا دابا باقي لنا الدواء هذا نشربوه، ياك؟ نشربوا الدواء هذا اخوتي. خليكم معنا لاخر الفيديو، نقول لكم شحال شريت هاد الدواء، شحال تقام عليا الدواء كامل بسبب هاد الصبية اخوتي. اهو الحمد لله راه كاين تحسن. درت سبق لي درت لكم فيديو، خطيت لكم صندوق الوصف. مازال اخوتي انا مرقاوي كناكل بيديا. شوف يديا كي دايرة لطيفه. عطيت الخطوطه. واه عطيتهم، هي فهمتوني، بسبب هاد الصباح اخوتي. هاك. نحكي لكم كاع التفاصيل، شنو وقع شنو ما وقعش. هاك مسحها. يلا شدي شدي هكا. شدي. إيه. هي normalement راك تشوف الدواء، ما تشوفش limonade، شرب العصير على هاد ال limonade obligé. limonade نخليها سنة بعد. صاير راك تشرب الدواء. limonade c'est sacré. بسم الله، داونا بالشفاء اخوتي. هذا الله. بسم الله. شديت، الله يبارك. انا اخوتي قفزت عيش. صح ما تقطعهاش. مثل جزائري قفزت عيش. خليهاش في يدك بزاف. نشوف هادو واش دايرين، عن دير طريق الفم ولا عن ميكروبات. طريق الودن؟ عن طريق الفم. حمد، ما تخليهاش في يدك بزاف، يهديك ربي. عن طريق الفم، بسم الله. هذا عن طريق الفم. Relax relax شي هاد شويه. الماء راه بحال فيه جافي. لا ماشي الماء هذا فيه بن. إيه، خوتي حاشاكم، تفو يا لطيف، بحال تشرب جافي. لا غير انت يا ميما موالوش بالدواء يا لطيف. انا بغيت يا لطيف يا لطيف شداني. Normal. الحمد لله قدر. دواء سعيدة في لا. حتى هذا 20 قرص قابل للتقسيم عن طريق الفم. حبس شوية قرا شوية من مورا هذا وهذا. لا. au moins نص ساعه. واه. شي بوجي صاي. لا حول، صح صح، دير غير 5 دقائق. نموت زعما؟ لا ماشي تموت. ما بقى لي والو. لا شوية باش هذاك يهود. لا لا خليه بلاتي. واه. هيا دوك نجيو اخوتي، دوك نجيو، خلي هيا. يلا. واه طيب بديتي؟ صاي. هيا اخوتي دابا وراه الدواء هذاك باقي لي، هذا ولا الاخر؟ الاخر باقي لي هذا. خليكم معايا اخوتي باش نشرح لكم شحال خسرت في هذه المرضى هذه، والحمد لله. دابا اخوتي زعما الصراحة والله الا راكم عايشين في رحمه ربي، اللهم بارك. بسم الله. بسم الله والشفاء الله. قال قابل للقسم، قسمها ولا نشرحها؟ لا ما قالكش الطبيب قسم. كي قالوا لك قابل يعني يقدر واحد اللي كيما نقولوا الضر تاعه يستحمل غير نص. بالك يكون نسى الطبيب مسكين. يا ما. الله يعمر هذا الطبيب هذا، الله يرحم الوالدين. واحد الطبيب اخوتي كي داير، الله يعمرها سلعه. اسمعوا اسمعوا. الله يحفظها اليوم ماشي دعوه. ربي اسمعوا. يجازيه كل خير. امين. غادي نجمع لكم اخوتي حساب ديال الدواء هذا هو اول حاجة ولا caricatrice. غادي شوفي شوفي. هذاك تاع الصباح، هذاك ماشي ديال دابا. Caricatrice هذا تاع الصباح. عندي هذا ديال الاخوان داير 32 ياك؟ 32، 32، 32 زائد هذا اخوتي داير شحال؟ 13، نديرو غير 13. 13 زائد 13، 32 اخوتي شحال؟ 16 درهم، 13، 6 درهم ونص. ياك زيدي هذا اخوتي، غير بغيت نزيدو هنايا parce que هذا تاع la grippe. والله يا اخوتي الدواء هذا الله يعمرها سلعه، هذا ننصحكم به صحاب la grippe، تقبط له اقسم بالله. كي تبغي تحكمك la grippe شرب حبه في الليل بكري شوية، ارقد الصباح الصباح en forme. هذا داير شحال؟ ماشي اي واحد يشربها. ماشي اي واحد، انا كنهضر اخوتي، انتم احرار. شحال قلنا؟ 16. هذا ماشي ديالكم هذا. مستورد. 16، 16 هي. كي تشوف الشرطة حمراء يعني مستورد. 130 ريال، 6 درهم ونص، 160 ريال، 160 ريال اخوتي. شحال نديرو؟ 16 زائد 16 هذا شحال داير؟ داير 30000 ياك؟ هاي طيب. تحتانيه ولا فوقانيه؟ لا. تساوي لا لا. 365. لا تحتانيه. هذه صوريني شا كتصوري لي صبعي انايا، تصوري لي عروق. ها هي. ارجع لها صوري نيشان، شدي الصور نيشان. ها انا. بني ادم كيدير هي شحال هنا؟ لا حول ولا قوة 30. إلا بالله. 30. هذا 300 ريال اخوتي، 15 درهم، 30 زائد 30. هذا شحال داير تاع الفيتامين هذا؟ تبارك الله، فين مشات له؟ طيرناها واقيلا. هذا مستورد داير 20,000، 10 درهم زائد 20 زائد. هذا شحال داير؟ هذا 196، 196 ريال اخوتي. هذا غير باش تفهموا، 19,000، 19,000 زائد. صاي، كتبت زائد. 19 زائد. شوف تبارك الله، شوف شحال هادو، شوف الخيرات ديال ربي، شوف شحال هاد الدراهم. هذا خوتي ديال تاع الاكزيما، الله يعمر راسنا، حتى هو الناس اللي عندهم اكزيما في رجليهم هذا خوتي. بخصوص الناشفه. بخصوص الناشفه واللي اللحم كتقشر لك في صباعك كيتقشروا، هذا خوتي نفعني الحمد لله. دوزت كاع صحاب كاع هاد البومادات كاع شريتهم، وهذا ربي سبحانه عز وجل جابوا لي، الحمد لله راني ريحت بهم. الحمد لله. دايرة 21، دايرة 210 ريال، 10 درهم وشي حاجه، 10 درهم ونص، 21,000 ياك هكا؟ زائد 21. هذا خوتي ديال les nerfs، صحاب les nerfs، عطاني الطبيب، ما على بالك غلط، انا قلت له كانت عندي الحرقه، شنو تقول الحرقه؟ تاع القلاق تاع الحرقة كلشي. الجاير. كان عندي شوية جاير، قلت له عطاني هادو. يعني ما شحال ماشي داير؟ هذا. شحال داير؟ غلط. شحال داير هذا؟ 17. 17,000، 17، 170 ريال، 7 درهم ونص، 17 زائد 17. خوتي هاد البركة كتشوفوا فيها بينهم، شوفوا شوفوا بارك هاد الدواء كامل، هاد الدواء كامل، شوفوا معايا ها بشحال هو. شوفوا شوفي ديري هنا، شوفوا شحال داير اخوتي، 168,000، 168,000. ما لحقش تا 200 mille. ما لحقاش 200 mille اللي هي 2000 دينار، ما واصلاهاش. راكم معايا؟ شوفوا تبارك الله، اللهم بارك وزيد في ذلك، تبارك الله هادشي الخير كامل. هنا راه في 84 درهم. 84 شحال؟ 84 درهم. خلينا نشوف واش كاين غلطه واقيلا. 168. المهم هذه 1600 ريال و80، هما يفهموها 1600. 84. 84,000، الله يرحم لك الوالدين، 84 درهم. إيه. خوتي 84 درهم، شوفوا شحال ديال الدواء. رجع له، شوفوا خوتي الدواء هذا، نقسم لكم بالله في المغرب اضعف الايمان تكون هذه الدواء هذا داير واحد 300 400 درهم. لا حول ولا قوة. اضعف 600 mille تاعنا. اضعف ايمان 600,000 اضعف، زعما انا كان رخيص، كان رخيص. واحد القضية لاحظتها خوتي عندنا في المغرب في الدواء، لاحظت انايا ما كيعطيوكش جوج شرك، جوج خرنشات، كيعطيو حبه. هما كيتا عندهم هنايا كيعطيو جوج وكيعطيو ثلاثه، ما عرفتش علاش. بين بين بحال كاع ماشي ماشي بانو. ها شوفوا. فهمت. جوج. خرج هاك، voilà. كيعطيوك هنا جوج، عارف شحال؟ جوج، 4، 6، 8، 10، 20. بسم الله، توكلنا على الله. خوتي غير نشرح لكم على هذه الحالة ديال هذا الصباح، الله ينجينا ويجيكم. راه فوتها عليا واحد المرضى ما نقول لكمش، الحمد لله راه كاين تحسن، اللهم لك الحمد. هذه غير الدعاوي ديالكم اخوتي، دعيتوا معايا في commentaire، الله يرحم لكم الوالدين. في الفيديو اللي كنت غادي نحط لكم صندوق الوصف اللي ماشي واش يشوفوا. خوتي الورقة الاولى دار لي شوكه، يبره يبره، دار لي هنا واحد يبره، هي عطاني مهله ديال 15 يوم. هي قال رجع لي، رجعت له في الورقة الثانيه، زاد لي شوكه parce que كانت مازال الحالة ضعيفه، ما كانش كيعاونني، زاد لي شوكه، عطاني 20 يوم. هي رجعت ليه، هي دابا خرج لي الدواء اللي هو هذا وهذا وهذا. هي دابا الحمد لله نتبعهم، ان شاء الله يكون الخير. وكذلك هذه ثلاثة ديال الورقات، وهذه اللائحة ديالو، دار لي زعما واحد الطبيب، الله يعمرها سلا، الله يعمر هذا، الله يرحم الوالدين. هادشي كامل اخوتي، التفويته الاولى مسكين باليبره بالعالم بكل شيء، اول مرة 150,000 اللي هي 15,000 ريال، 75 درهم ياك. هذا privé اخوتي باش تكونوا واضحين، ماشي دولة privé. ماشي دولة. والتفويته الثانية الله يجازيه بخير فوتها ليا بال 100 mille، دار لي ليبرا، قال لي حسب لك هي 100 mille. تما 50 mille. قال لي 50 mille هي 50 درهم. هذه الثانيه، الاولى 75 والثانية 50 درهم، 100,000، الله يجازيه بخير. والثالثة دار لي contrôle، شاف لي صبعي كدا هذه، قال لي شنو دير شنو دير، خرج لي هذاك الدواء مسكين، الله يجازيه بخير. ها هو خرج لي الادوية هذا. هذا هذا خرج لي الادويه، ها هي 30، ها هي 30 اخوتي، شفتوها 30 نوفمبر 2024، الله يجازيه بخير. ايا قال لي ما عندي، قال لي دعي لي دعاوي الخير على اخوتي. يعني الانسان كنشوفوا انسان تبارك الله، واحد الطبيب متواضع وتحسب، المهم يساعدك، يعاونك، يتفاهم معاك، يهضر معاك، انسان زين الله يبارك، الله يجازيه بخير، الله يبارك له في المحل ديالو. هيا هنا دروك اخوتي شحال خسرت؟ خسرت 168,000 و100,000 و150,000 في العالم كامل. لا حمد، راك خاسر الاولى 150. 150. والزوجة 100 mille، ça veut dire 250 مع 100. 168. اي يعني شحال قلنا؟ زائد 250. 50 تساوي زائد شحال؟ 100 mille تساوي. دابا خوتي هادشي كامل جاني 2668 ريال مغربيه، راكم معايا؟ اللي هي 130 درهم و6 دراهم ياك؟ محمد راك غلط. علاش غلط؟ parce que علاش؟ شوف الزيرويات اللي درتهم. غلطت واخا. راك غلط محمد. نعاود. bien sûr. صح، شحال قلنا الاولى؟ قلنا 168. ها هي 168. راك في 400 قراتو. ها هي سيدي، ها هي 168. زيد 168، زيد لها 250. 250 يعني 100 150 هكا. ها 418. صحيح، تغلط، désolé اخوتي، désolé، 418. يا درا calculatrice تاعي. لا، تبارك الله عليك، يعني 418000. صحيح. كتعطينا 200 درهم. و 88 16. 6 دراهم، 9 دراهم، 9. يعني 4 200 درهم و9، 209. نقولوا 210 دراهم. 210 دراهم اللي هي 418000. شوفوا اخوتي معايا هاد الادوية كاملين. مع التفويته. مع التفويته. مع la visite يعني. مع la visite واخوتي انا مع الشوكة كما تقولوا نتوما. انا عندي registre commerce ما خرجش carte chifa، ما بغيتش نخرجها، ما خرجتهاش. هي هادشي كامل الحمد لله. هذه ماشي نعمه اخوتي؟ هذه ما تحمدوش الله وتشكروا عليها؟ هادو حراقه مسخه الوالدين اللي كتحرقوا. شوفوا هاد النعمة اللي عطاكم الله، الحمد لله عليها، الله يدومها نعمه خوتي. ودعوا لنا بالخير ودعوا لنا بالشفاء، والحمد لله كاين تحسن. الناس اللي كيبغيونا j'aime، ديروا j'aime اخوتي، واللي اول مرة كيشوفني درنا abonner وفعل الجرس باش اي فيديو جديد. اي سؤال، استفسار، خلونا في الكومنتات، وربي يفرج علينا وعلى جميع المسلمين. وان شاء الله في المغرب ينقصوا لنا هذا الدواء باش القليل يشري الدواء ويتعالج. تعاونوا مع القليل. هذه هي اخوتي، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. او ما تعقلش في ماماك من قلت لها بلي روحت معاها للطبيب. هي دخلت عندها، قلت لها وكيف؟ قلت لها ما كاينش carte chifa. هي قال لي انت منين؟ انت ماشي منا. لا، كاين اللي عندهم carte chifa في هي قال لي هذه ما عندناش. لا، كاين ماشي carte chifa. الراميد، هذاك الراميد ماشي كيما تاعنا carte chifa. يا كاين. ايوا الراميد نتوما هذيك تفوتوا بيها، mais ما تشروش بيها الدواء. لا، كاين اللي كيمدوا لها شوية شوية على حسب الحالات. ما على باليش، ما عنديش فكرة خوتي. اللي عنده شي فكرة يشرح لنا في المغرب كيفاش كيمدوا لهم الدواء، كيفاش كيعاونوهم، كيفاش كذا. انا هذا اللي شفته كما قلت انت. شنو انا الهدف ديالي من الفيديو؟ انا كنهضر على ال privé، انا ماشي شغلي في ذاك العالم ديال انا. هذا الشيء privé اخوتي كيبان لي انه واحد الثمن رمزي زعما وباطل، والحمد لله والله يبارك. والتفويته في المغرب راه دايرة 200 درهم باش كتجي تفوت اي تفويته، 200 درهم، 400000. واخا غير يشوفك، غير يقول لك شدا شنو عندك، يكتب لك دواء، 200 درهم. يا spécialiste يا généraliste، يعني سواء كان عام او مختص. privé privé، ماشي شغلنا حنا privé، كنهضروا على privé، ماشي طبيب تاع الدوله. الدولة يفوتوا لك كذا، هذه normal. شنو هو ال privé؟ 200 درهم تفويته اي مجال. وهذا خوتي الطبيب مختص في جميع الامراض ديال العظام والمفاصل والجراحه، جراحه العظام والمفاصل والعلاج. هذه هي، تبارك الله عليكم، والى الملتقى، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. باش يفتح عليك الشغل. bye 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 bye.